تفضل. رح نرجع نلتقي. وليش؟ لأنه في شي بيجمعنا. شو قصدك؟ قصدي بتعرفي ليش التقينا؟ الحياة هي اللي خلتنا نلتقي. أنا بحبك. أنت ونياتي من وقت ما كنتوا صغار كنتوا رفقات مقربين من بعض. ما بعرف شو رح يصير، بس بتمنى من قلبي يمضى هالعرس على خير. هاي كانت مايلة، بس هلأ زبطتها. كل يلي بالعرس بحبوك كتير يا عريس. ايه صحيح، ما مسلوشنا، ليش ما ضيفتيه حلو؟ نسيتي انه هذا العريس؟ ما بيصير تعملي هيك ابدا. لو سمحتي دكتور أناند، تفضل الحلو. أكلت يسلموا. بس اليوم هو عرسك وما فيك ترفض شي بهذا اليوم. حلو كتير، تياب العرس طالعين حلوين عليك. ألف مبروك عرسك دكتور. ايه خلينا ناخذ صورة سوا، يلا خلينا نتصور. ماما سولوشنا شبهك، لازم تكوني مبتسمة بالصورة. يلا وقفي هيك. عمي طلع لهون، يا خالي طلعي. طالعين حلوين كتير كلكن. يا جماعة الوقت عم يداهمنا وتأخرنا، نادوا للعريس هلأ. العريس موجود معنا هون يا حكيم.